راني نسمع هادو قرقابو كيما حنا عندنا في قومبيطا اللي كانوا بكري يدوروا بالوكريف، يدوروا بالوكريف والناس تعطيهم دراهم، ومن بعد يطلعوا القومبيطا، يطلعوا للوالي ويذبحوا ويديروا الصدقة يصدقوا. بكري كانت كاينه، دروك ما راهش كاينه دروك. Les DZ ما تنسوش تجمجمونا، رانا نبارطاجيو معاكم. شفتوا ناس الصحراء كيفاش كرمه، كيفاش يتهلوا في الضيف وعندهم حسن ضيافة ما شاء الله. ضربنا فيها اتاي بالكوكاو، نعناع مشعشع وقاضي صالحه، ضربنا فيها البينة والتمر ما شاء الله. رانا عند صحاب المغني هنايا. السلام عليكم. باس كاع الولايات يعرضهم. هذا قصر قديم هذا هنا، ها؟ البلدية تعاونه. القصر هنا ما عندهاش سميه هنا. هذا قصر بني مهلال. بني مهلال. ايه. بني مهلال اللي قال عليها يعني محمد. قصر بني مهلال. قصر بني مهلال. الثاني اللي كان ساكن فيها هو. ايوا. رحمن. تما كنت ساكن هنا. زمان. سكنت زمان هنا؟ عنده قرون هذا بلاغ، هذا راه شحال من قرن ياك؟ شحال تميز؟ ها؟ شحال تعطيني انت؟ بالك راه قرون ولا؟ ولا شحال تميز من قرن؟ ها؟ شحال تميز ليه؟ شحال تقدر ليه؟ شحال تعطيه؟ شحال تعطيه زعما؟ واه بالك واحد الربع قرون ولا؟ لا فايت. هذا تعرف؟ قرن الثامن. قرن الثامن. القرن الثامن. الثامن. ايه كان مبني بعد كان ساكن. يا وعدي. احسن. ايوا هذا شحال عندك؟ ايه القرن الثامن. هنا يسكنوا. هذا غير هذا. احسن. هذا غير هذا. ولا صعب. هذا غيقول لك يدير حفرو باش داير مقطع. واه اجل الجيب قادوم. القادوم. شوف وهنا شا كانوا يديروا هنا؟ كانوا ساكنين لداخل هنا؟ ايوا هنا. صح. انا خزين وهنا ترقد عادي. وريني تشوف الاخر ديال الدم. زعما ولا حاجة في الصيف ولا حاجة. هذه متموره، هذه متموره. هذه متموره يديروا فيها تمر. ايوا تمر والجمع. يستوكو هنايا وهنايا. هنا تاع رقاد زعما. هنا يرقدوا هنا كيما نقولوا حنا، وراه عندها فيها الحية هنايا. في الصيف تلقاها باردة. Le contraire. الشجار تاع بكري. هذه في الصيف باردة والشتا سخونة. وراني نشوف داخل ال contraire. حامية هنا الدعوة. واه. هذوك يديروا حقهم. وما نبقاش نوقف طول انا، تدخل منحي شوية. كي تكون طويل كيما انا شوية ما سامحين فيه شوية لا. كرم بصح قلت لي حاجة تاع لي ناس غادي ترمى. والو اللي نسكو هنا ما دخلتش. ما دخلوش هنا. لي ناس ولا بالك القادرين يا. هذا في الصيف ترقد البرود وفي الشتاء سخانه. خليني من هذه الجهة تاع الحموان والصيف ومن هنا. بصح حنا شا كانوا يديروا هنا؟ خدمة. خدمة. ايه ماشي كان four ولا حاجة ولا. شوف ضربة تاع المدفع، شوف. هادو كاع ضربة المقطع. تنجار. شوف حجرها. حجرة واو. سبحان الله. الناس بكري كانوا بلا حاجة simple وعايشين وحامدين الله عز وجل، ياكلوا غاية يضحكوا. ما كاينش. والبيبان علاه كان يديرهم صغار؟ حاجة معلومة هكا. هذه مخزان. مخزانه هذه يدسوا فيها كيما نقولوا صوالح وكل. ايوا. يدسوا. القرن الثامن كان ساكن. هذا شو الحاج؟ هذا هادي زمان بعد. شوف داير كيما قصر تاع تيوت. ايوا كيما تاع تيوت واه نيشان. داير كيفاه. ايوا. تيوت تقول بوسمغون. لا بوسمغون. ايه بوسمغون. بوسمغون. ايه صحة واه. تيوت هذه لا دوك سماوها تيوت، ما هي اصل بوسمغون. وهادو نخلي يديروا التمر، هادو نخيل، هادو كاع تمر، هادو هاواش كاع التمر، كاع تمر. ايه ويديروا على العام ولا عندهم ال saison؟ عام. كل عام، كل عام. مع اكتوبر. ها؟ ايه اكتوبر. Quel coup avec la est. على بالكم المغني يضرب الميكرو ما يطلقاش، وزاد تلاقى مع واحد ما يطلقش. قعدت واسطه بيناتهم انا، على بالك والله قعدت واسطه بيناتهم. ها هو خرمش ال chanteur toujours بغى يسبقني. نطلعوا ان شاء الله باذن الله، نطلعوا نصلوا ان شاء الله جمعه. راكم تحوسوا les DZ معنا في القصر، عنده كما قال لك في القرن الثامن. القرن الثامن كان ساكن في القرن الثامن. راني خايف لا الجسم لا يطول عليا برك، راني خايف الوالد لا يطول عليا. هيا خلاص. ايوا خلاص ان شاء الله. صح هيا صح. الله يبارك. شوف كاين عين هنا. راه جاية 5 كيلومتر. ايوا 5 كيلومتر. كيعيطوا لهذه العين هذه تغزوت. زغزوت. تغزوت. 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 عندك سبحان الله. الزغلال. الزغلال. الحوت هذاك. الزغلال يجي صغير نيشان. راك شوف راه يدور. هذاك حوت ماشي زغلال. هذا الماء. ها؟ هذا الماء ينفعك. لاش مليح هذا الفوائد تاعه؟ ولا الضعف. هذا ما فيه لا ميكروب لا والو، راه يمشي 24 heures يمشي. هذا يجي من الارض هذا. يتمشى من اعماق الارض كما نقولوا حنا. واه لا زعما لاش فيه الفوائد؟ من واحد قال لك عنده problème هذا كيما تاع الحجر في الكلايه. واه في الكلاوي، ولي فيه الحجر في الكلاوي يريح. بهذا الماء يريح. ما فيهش الكركيس. واه واه واه. هاك شوف ها. لا حنا ماناش نداومو. شوف شوف هاك شوف فيه. واه ما كان لا الكركيس لا والو. شحال من قرن تميز ليه هذا؟ شحال من قرن تميز؟ شحال عنده؟ شحال عنده؟ تقريبا من القرن الخامس. ايه ها واش بيك انت؟ الخامس؟ نعم ايه. الله يبارك ما شاء الله. يمشي. شوفوا هذا العين، الحاج قال لنا هنايا، قلت لي من القرن الخامس. كيسموها؟ تاغزوت. تاغزوت. نعم. بتيميمون. وهذا شحال قلت لي عندهم كاين 5 كيلومتر. 5 كيلومتر. يمشي 5 كيلومتر تحت الارض. إيه تحت الارض. تحت الارض. سبحان الله.